احنا عايشين في وقت اي حد يقدر يقول اي حاجة في اي وقت، وطبعا الفضل ده كله يعود للسوشيال ميديا. مش مهم الكلام بيطلع صح ولا غلط، لان في الاخر مفيش حد مننا بيدور ورا المعلومات دي. وللأسف والمشكلة ان لما المعلومة تتكرر كذا مرة كفاية بتترسخ في وعي الناس، والناس بتعتقد ان هي صح. تفتح سوشيال ميديا دلوقتي هتلاقي ناس بتتكلم بثقة مستفزة عن حاجات اساسا متناقضة. واحد يقول لك ما تاكلش كربوهيدرات، ان الكربوهيدرات دي هتبهدلك، والتاني يقول لك لا الكربوهيدرات دي اساسيه ومن غيرها ما تقدرش تعيش. واحد بيقول لك ابعد عن اللبن، والتاني بيقول لك اللبن اساسي لانه اللبن هو غذاء الحياه ولازم تشربه كل يوم. فالفرق كبير. وفي نفس الوقت واحد يجي يقول لك مش هتبقى صحي غير لو بقيت فيجن، والتاني يقول لا كيتو هو الحل. فانت بتبقى قاعد في النص محتار، وكل واحد متأكد وكل واحد صوته عالي. فالموضوع بقى عامل زي دوشة، وانت واقف في النص مش عارف تسمع مين ولا تمشي ورا مين ولا تاكل ايه ولا تشرب ايه. فعشان كده في الفيديو ده هنقف للحظة، هنعمل زي زوم اوت كده، هناخد اشهر واخطر 7 خرافات عن الصحة اللي لسه الناس مصدقاها ونفككها واحدة واحدة. ومش عشان نقول ايه الصح وايه الغلط، برضو عشان تبقى معايا، بس عشان تبقى فاهم وتعرف تسمع جسمك صح وسط كل الزحمة. طيب احنا هنبدأ بأول حاجة، وهي ان انت لازم تشرب 8 كوبايات مية في اليوم. طب احنا ما بنسألش نفسنا طب هو ليه 8؟ طب حد سأل نفسه ليه 8؟ الناس اللي بتقول لك مثلا لازم الواحد ياكل 2000 سعر حراري في اليوم، طب حد سأل نفسه ليه 2000؟ فنرجع لموضوع المية تاني. لازم نكون فاهمين ايه سبب الحاجة اللي احنا بنعملها. المية مهمة جدا لجسمنا طبعا، لان من غيرها طب كلنا بنبقى عارفين ايه اللي بيحصل، واكيد بتشوفوا ده وبتحسوا بده للناس اللي بتصوم في رمضان، اللي هي بيبقى بنسميه دراي فاست، ما بيبقاش فيه ليكويدز، فالسوائل بتبقى قليله. طبعا اهميه السوائل وكده مش هنخش فيها كيميائيا وبيولوجيا والكلام ده، ولكن جسمك محتاج ميه. تاخد ميه قد ايه دي حاجه تعتمد على جسمك محتاج قد ايه، لان كل واحد مختلف عن التاني. ممكن انت واحد ارهاق، شغلك كله عرق، بتشتغل يعني حاجه فيزيكال، فبتخسر سوائل اكتر من شخص تاني قاعد على مكتب في المكيف في الطراوه مزاجه تمام ما بيتحركش اصلا. وطبعا دي حاجه مشكله تانية هنتكلم عليها بعدين. بس هنا في فرق ما بين شخص هنا ده مش محتاج 8 بس، انت ممكن تبقى محتاج 20 كوبايه ميه. يعتمد على بتعمل ايه. قاعد ده او الشخص اللي بيعرق برضه بياكل اكل املاحه عاليه، فده برضه معناها ان ده محتاج ميه اكتر، لان الجسم بياخد املاح اكتر، فمحتاج تعادل الاملاح مع السوائل عشان يحصل الحركه اللي جوه الجسم للفلويدز بطريقه صحيه، والجسم ما يخزنش ميه. ففي حاجات كتير مهمه لازم نبقى نعرفها. هل الشخص ده بيتمرن؟ طب هل الشخص ده شارب قهوه؟ طب هل الشخص ده يعني لسه واكل دلوقتي وجبه فيها املاح كتير؟ ما كل دي حاجات لازم نفكر فيها. فدايما بيجي الناس يقول لك لا انت لازم تشرب 8 كوبايات في اليوم. ده مش حقيقي، لان كل حاجه بتعتمد على الشخص، وبتعتمد على الاكتيفيتي بتاعته، وبتعتمد على الاكل بتاعه، بتعتمد على هل بياخد ادويه ولا لا، بياخد مكملات معينه ولا لا. كل دي حاجات لازم نبص عليها. فطبعا حاجه من الحاجات اللي ممكن نبص عليها تساعدنا نعرف احنا عندنا الهايدريشن كويس ولا لا هو البول. طبعا العطش ده معناه ان احنا اتاخرنا في ان احنا نشرب ميه، ولكن البول مهم جدا. والبول لو بصينا عليه لقيناه اصفر كل ما غمق كل ما معناها ان احنا ديهايدريتد اكتر، يعني جسمنا متعطش اكتر للسوائل او الميه. فالفكره هي ان احنا نبص على البول ونحاول نخليه يكون فاتح. لو كان فاتح قوي شبه الميه معناها ان احنا اوفر هايدريتد او شربنا ميه زياده عن اللزوم، ومعناها ان احنا في الوقت ده بنخسر املاح ومعادن مهمه جدا من جسمنا. فلازم نخلي بالنا من الاكستريم، سواء ان هو بول غامق قوي او بول فاتح قوي. تاني حاجة، وهي حاجة كلنا بنختلف عليها كتير، وهي حاجات زي الحليب. هل الحليب او اللبن حاجه الناس لازم تشربها؟ طبعا في حاجه موجوده من زمان، لان الحليب مهم جدا واساسي في الفطار واساسي في العشاء وبلا بلا بلا الكلام ده كله. لازم تشرب كوبايه حليب في اليوم اذا مش اكتر. دي حاجه برضو مش صح، لان يعتمد على الشخص. في ناس الحليب بيأذيها وفي ناس لا. انا بالنسبه لي ما اقدرش اشربه لان بيتعب لي بطني. انا بالنسبه لي لما كنت بشرب حليب او باخد منتجات البان بيطلع لي حبوب. طيب وده مش انا بس، ده يعني اغلب الناس، لان الكواليتي بتاع الحاجه اللي اتقال عليها الستاندرد قبل كده مش هي النهارده. فبيعتمد على حاجات كتير، من ضمنها الحليب ده مصدره ايه، جاي منين، هل هو بقري ولا بتاع معيز ولا بتاع جمل، ولا يعني كل ده يختلف طبعا. في حتى حليب حمير، انتوا عارفين ده كويس قوي. فيعتمد على جاي من اي حيوان، وبعدين الحيوان ده عايش في اي بيئه، والبيئه اللي هو فيها دي هل بيئه صحيه ولا لا، هل الحيوان ده مرتاح نفسيا ولا لا. حتى
حتى لدرجه ان لحمه الحيوان نفسه ممكن تتاثر بالبيئه اللي هو فيه، فما بالك بالحليب اللي هو يعتبر حاجه اكسكريشن بتطلع من الجسم، اللي سهل جدا يترسخ فيها الحاجات اللي مش كويسه اللي ممكن تكون موجوده في البيئه. فمهم جدا نعرف ان في فرق ما بين الكون اللي احنا فيه النهارده بتفاصيله عن الكون زمان، لان زمان ما كانش فيه كل الاديتيفز والحاجات اللي الناس بتحاول تحفز الحيوانات بيها عشان تكبرها وتسمنها اكتر عشان يقدروا يبيعوا ويكسبوا اكتر. فبمجرد ما تلاقي اي حاجه جايه الهدف بتاعها ان هي تزود فلوس، اعرف ان ما بيبصش الايفكت بتاعها على الجسم عامل ازاي، فبالتالي لازم نكون حذر من ده. فاللبن بتاع النهارده مش هو اللبن بتاع زمان، ودي حاجة مهمة جدا نخلي بالنا منها، لأن هي اللبن بتاع النهاردة ممكن يسبب أضرار كتير لناس كتير، وفي ناس ما بيحصل لهمش حاجة. فتاني، اسمع لجسمك، ولكن لازم نجرب الطريقتين ونشوف الفرق في صحتنا، إن احنا ناخد الحليب كل يوم زي ما الناس بتقول، وإن احنا ما ناخدوش. الحاجة الثالثة بالنسبة لي اللي أنا شايف إن هي لازم نبص عليها، اللي هي أكل الخضار. ناس كتير بتقول لك كل خضار، وكل خضار كتير، والخضار مهم، ومن غير الخضار صحتك تقع وما تاخدش المعادن والفيتامينات وحاجات كتير من كده. أنا ضد الكلام ده، لأن أنا جربت أكل خضار كتير وجربت ما أكلش خضار خالص نوعا ما، والفرق كان بالنسبة لي شاسع. معدتي مرتاحة أكتر بكتير من غير خضار عن بخضار. الحاجات اللي بتيجي من الخضار ممكن تتعوض بحاجات كتير. انا من رايي مثلا ممكن تيجي من اللحوم الحمراء وحاجات تانية كتير ممكن تساعد. ده بالنسبه لي، ده بالنسبه لتجربتي. اي حد حتى عنده مشاكل في معدته بتلاحظ ان الخضار الناس بتنصحه بيه هو سبب المشاكل اللي موجوده في معدته. غير كده لازم نعمل زوم اوت شويه كمان ونبص ان الخضار كله مرشوش، يعني حتى لو جبت اورجانيك بيبقى مرشوش. فهل فايده ان انا اخد الخضار بالرش اللي فيه اعلى من ان انا ما اكلش الخضار خالص وادور على بديل؟ لازم نقعد ونفكر في الحاجات دي. فده كان بالنسبه لي حاجه من الحاجات. فعشان كده بقول مش لازم ناكل خضار كتير، ومش لازم خضار كل يوم. مهم طبعا ان احنا ننوع في اكلنا، بس مش لازم، مفيش حاجه لازم ناخدها كل يوم الا لو اساسها نضيف وهي مع جسمنا شغال. فالناس اللي بيجي لها مشاكل من حاجات معينه لازم تقعد تسال نفسها، طب انا جسمي مش بيتقبلها ليه؟ في في الموضوع الجسم الطبيعي مع الحاجه الطبيعيه بتمشي، بس لما يكون الحاجات ملعوب فيها وفي بيئه مش كويسه بتعمل مشاكل. الحاجه الرابعه هي ان الناس دايما بتنصح الناس تختار دايت وتمشي على الدايت ده مدى الحياه. للاسف كلمه دايت خدت مسار مختلف، بقت الناس بتقول كلمه دايت لما تيجي ان هي تحشر نفسها في حاجه معينه. يبقى الدايت ده معناه ان انا مش هتخطى حدود حاجات معينه، لان لو تخطيت حدودها انا غلط واحس احساس مش كويس وجسمي هيبوظ ومش هبقى صحي وكلام من ده. انا من رايي كلمه دايت المفروض تكون هي الحاجه او النظام اللي ممكن يمشي مع جسمك على مدى بعيد، مش فترات قصيره. يعني لما الناس بتعمل حاجات لفترات قصيره انا بتكلم ده تعديل لمدى قصير، مش هو ده فعلا الكلمه اللي احنا عاوزين نوصل لها. مش هو ده الغذاء الصحيح، مش هي دي الطريقه اللي احنا نعيش عليها الطريقه الصحيحه. يعني فيجن وكارنيفور ولو كاربز وكل ده دي ادوات بنحطها في دايت، او بيتقال عليه دايت لان في الاغلب كلمه دايت ناس فاكراها ان هو اي واحد عاوز يخس بيبقى عنده دايت. لا، مش صح. هو دايت خلاصه الموضوع ان هي طريقه الاكل بتاعت الشخص. فانا بالنسبه لي الدايت بيبقى بالانس. لو انا ما عنديش مشاكل معينه صحيه، الحاجات المعينه زي الفيجن او الكارنيفور او الكيتو ما تقدرش، يعني بالنسبه لي ما هياش علاج اوكي وما تحلليش ازمه، يبقى الدايت بتاعي او طريقه الاكل بتاعتي لازم تبقى بالانسد. يعني ايه؟ يعني ابص على كل الحاجات اللي ربنا مديها لنا في العالم دي وهي حاجات صحيه ومش ملعوب فيها، واقدر اكلها وادخلها في النظام الغذائي بتاعي بالمجمل، مش مركز على حاجة واحدة فقط. لأن التركيز على حاجة واحدة فقط معناها إن أنت في الأساس عندك عيب والحاجة دي بتعالجها. يبقى اللي مثلا عنده مشاكل ودايما بيشتكي إن هو تعبان ومرهق ومش عارف إيه، ويبدأ يقول أنا فيجن وحاسس بقوة ونشاط، أو أنا كارنيفور وحاسس بقوة ونشاط، يبقى في حاجة في طريقة الأكل بتاعته أساسية أصلا مش صحية. مثلا ممكن تكون بياكل خضار مرشوش، ممكن تكون بياكل لحمة مش كويسة. ففي حاجات كتير الناس مش بتبص عليها وبتعتقد ان هي الاليمينيشن دي بتساعدها، لان في الطبيعي لما حد بيختار دايت معين فهو بيبعد عن اكله معينه. فانا لو مثلا
خدت الكيتو قلت لك ان انا مرتاح، معناها في حاجه كنت باخدها من الكربوهيدرات الكاربز كنت باخدها كانت بتضرني، بس انا ما عرفتش هي ايه لسه، لان كنت باخد كربوهيدرات كتير من حاجات تانية متنوعه كتير. فاول ما عملت اليمينيت او ان انا بعدت عن الكربوهيدرات دي، بالطبيعي ان الحاجه اللي كانت بتاذيني مش موجوده تاني، لان الدايت بتاعي ده الجديد مخليني اركز على حاجه معينه وهي فقط اللحوم. فالفكره هي ان لا، احنا المفروض يبقى نقدر ناكل كل الثلاث عناصر، الكاربز والفاتس والبروتينز، بس نعرف ايه الحاجات اللي فيها اللي بتأذينا. فده اللي احنا محتاجين نوصل عشان نسهل الموضوع على الناس. الصح هو الهول فودز، يعني الاكل الغير ملعوب فيه، اللي زي ما ربنا بيعملوا الحاجه زي ما هي مزروعه بتتقطف من الزرعه بتاعتها، مش متهرمنه. الحيوان زي ما هو محطوط في بيئه متحافظ عليها، بيئه بياكل كويس، بياكل الحيوان بياكل اكل صحي او مش صحي، يعني الحيوان ما بياخدش كيماويات، ما بياخدش حاجات تضره، وهكذا. ونبدا نبص ايه اللي كويس معايا واللي مش كويس معايا. اي حاجه تضايقك بعد ما تاكلها، وهنا هتعرف ازاي الحاجه بتضايقك لما تبدا تتعلم تسمع لجسمك، دي تتشال خلاص، دي مش ماشيه مع جسمك. ممكن بقى حساسيه منها، ممكن هي فيها النوع اللي انت بتجيبه مش كويس، ده نعرفه بعدين. ولكن الاساس هو الاساسيات موجوده، الهول فودز هي اللي قدامنا ناكلها، الحاجات اللي مش ملعوب فيها، الحاجات اللي مش ما فيهاش تصنيع، الحاجات ما بتخشش مصنعيه عشان ينضاف لها حاجات فيها. طبعا حاجة تانية مؤسفة جدا اللي هي نقطة 5 اللي هي الفود ليبلز او الليبل اللي على الاكل. الناس بتعتقد ان ده بيديهم اكسس او يسمح لهم ان هم ياكلوا اي حاجة بسبب ان الليبل او المنتج نفسه، الليبل اللي عليه محطوط عليه ان هي فات فري او شوجر فري او مش عارف ايه. الناس ما بتبصش بعمق جوه الليبل ده، واللي هو ساعات بيكذب على فكره، ولكن جوه الليبل هتلاقوا كيماويات بالهبل. يعني انا بستاء جدا لما بشوف الانفلونسرز بيطلعوا يعملوا ماركتنج لحاجات معينه، شوكولاتات او بروتين بارز او بروتين سبلمنتس وكلام من ده، وبينسوا يبصوا فعلا على الليبل ويحللوا. بمعنى، ودي حاجه انا وقعت فيها، اللي هو اي حاجه شوجر فري طالما ما فيهاش سكر هاخدها، بس ما بصش على المحتويات بتاعتها، ما بصش فيها بريزرفاتيفز قد ايه، ما بصش فيها كيميكالز قد ايه، ما بصش فيها محليات واديتيفز قد ايه، وكل ده بيدمر الصحه بطريقه ثانيه. طبعا الحاجات التانية رقم 6 بالنسبة لي اللي هي الشورت كاتس اللي الناس بتقولها، اللي هو انت ممكن تحرق دهون مجرد المشروب ده او بالحركة دي، وتشيل مثلا الجناب بتمرين ده. الفكرة بتاع الشورت كاتس دي مش موجودة ابدا، ولا عمرها هتكون موجودة، ولو موجودة زي ما اتفقنا ليها عواقب اخرى. زي ناس تانية مثلا بتلجأ لعمليات قص المعدة. قص المعدة طبعا هتخليك تخس، لان الجسم مش هيهضم الاكل بالطريقة اللي المفروض يهضمها، فبالتالي الاكل اللي داخل بيبقى اقل من المفروض في الطبيعي، لانه مش بيتحلل. طب بعد ما ده بيحصل ايه اللي بيجرى؟ الجسم ما بيقدرش برضه ياخد المعادن والفيتامينات اللي المفروض ياخدها، لان انت اثرت في عمليه الهضم. زي ناس تانية بتاخد مثلا الجي ال بي 1 او الاوزامبيكس. هل انا ضد ان الشخص ممكن يعمل حاجات زي دي؟ لا، مش ضدها لو ما فيش حل غير ده، ولكن لو في حل غير ده يبقى لازم نبص عليه. فالمشروبات بقى والناس تركز على تمارين معينه ومشروبات معينه، مش هو ده اللي هيغير الموضوع. ده بيخلي الناس دايما تفكر ان في حاجه معينه ممكن يلجأوا لها ممكن تغير من صحتهم، وده خطر جدا ان الناس بتبدأ تجرب اي حاجه وكل حاجه من غير ما تفكر اساسها ايه. واخر حاجه بالنسبه لي هي ان رقم 7 هيكون ان السوشيال ميديا عارفه اكتر منك ايه الصحي وايه اللي مش صحي، فبالتالي عمياني بنبدا نسمع لاي حاجه نشوفها ونصدقها ونؤمن بيها ونعملها ونطبقها من غير ما نرجع لنفسنا تاني، من غير نرجع لجسمنا، من غير ما نحلل الامر ونفهمه. فنصيحتي للناس لو سمحت ما تمشيش ورا الحاجه عمياني، لان اي حاجه بتشوفها على السوشيال ميديا هي وجهه نظر شخص، وممكن يكون الشخص بيديها علميا، ولكن هي في اخر المطاف اي حد بيدعم اي فكره باساس الفكره يعني بتبقى بايست، لان الشخص اللي بيحط مجهود ورا فكره بيبقى شايف ان الفكره دي هي دي بس، هي دي اللي هتنجح،
ومفيش غيرها، ويبقى حاطط فلوسه ومجهوده وناس دعماه وشركات بتدعم الموضوع في الاساس اصلا، اللي يخليه هو اصلا يبوش الموضوع ده. فاي حد بينصح كويس لازم يكون بينصح بالاعتدال، لان مفيش حاجه اسمها ده صح وده غلط، مفيش حاجه في الدنيا اسمها كده. في كل واحد يعتمد على تجربته الشخصيه وجسمه وحياته وروتينه ويومه وجيناته. في حاجات كتير بقى نقدر نفضل نخش في الموضوع اكتر، دريل داون يعني، داون ذا رابت هول، عشان نعرف الشخص ده ايه اللي فعلا ماشي معاه، وليه ممكن اتنين من نفس البيت ياكلوا حاجتين ويتأثر عليهم بطريقة مختلفة. فتاني نرجع للأساسيات، نحاول نفهم الحاجة دي صحية ولا لا بناء على جسمنا، بناء على حياتنا، بناء على اللي احنا عاوزين نوصل له، ومش بناء على اللي الناس عاوزة تقوله لنا. وده مش معناه ان السوشيال ميديا وحشة، لا، ده معناه ان استيعابنا للسوشيال ميديا هي اللي وحشة، ولازم نفكر اكتر من ان احنا بس نعمل سكرول ونصدق الحاجات اللي احنا بنشوفها عمياء. بص، كل الحاجات اللي احنا اتكلمنا عنها في الفيديو ده، مية، لبن، دايت، اشاعات غلط، خلطات سحرية، في الاخر كلها بتعمل نفس الحاجة، بتخليك تمشي ورا ناس بس بتتكلم بثقة من غير ما ندور، من غير ما نفهم، وده مش كويس. بقينا بنفكر في الصحة كلها شوية تعليمات، واعمل كذا وكل كذا واشرب كذا، من غير ما نفكر. بس قليل اللي بيقف ويسأل ليه كده وعشان ايه كده وهل ده ينفعني ولا. الفيديو ده مش معمول عشان اقول لك تعمل ايه، اللي هو معمول عشان يخليك تاخد بالك. ولو انت حاسس انك بتصحى تعبان او جسمك مش مظبوط او تايه بين الكلام كتير ويعني متلخبط، في فيديو تاني شارح فيه الموضوع من زاوية تانية او ابسط. 8 حاجات في جسمك لو فهمتهم هتفهم ليه انت حاسس كده، مش عشان تصلح نفسك بالمعنى الحرفي ولا عشان تحسن الارقام، بس عشان تبقى فاهم جسمك وما تبقاش ماشي ورا اي حد بيقول اي حاجة من غير ما تحس بنفسك. شكرا كده، واتمنى الفيديو ده يكون عجبكم، وهشوفكم في فيديو تاني.